أسوأ حاجة من وجود المشتركة في جبال النوبة شنو؟ الجماعة ديل بعد شوية حيجوا يشتغلوا لك نحن هررنا لك أمك، نحن هررنا أبوك، نحن حميناك من الجنجويد. تسألوا يا مشترك. طيب الزول اللي بيجي بيقول لك انا حررت لك امك وابوك احسن من الزول اللي بيحاصر امك وابوك وبمنعهم من مستحقاتهم يعيشوا انهم ناس كبشر في الحياة دي، احسن من الزول اللي بيستخدم التجويع كسلاح ضدهم ضد الانسانية. احسن الزول اللي بيجي بيقول لك انا حررت لك امك وابوك من الزول اللي بيستخدم ابشع الطرق عشان يلبي طموحاته السياسية. كويس. لكن لفتت انتباهي كلمة، كويس، نفس اللدغة اللي بتقومي الآن بتستهزئ بيها عند المشتركة دي، انت عندك بالكوم، عندك بالكوم اللدغة دي، ها، حررنا لك أمك، حررنا لك أبوك، أه أه. دي انت ما عندك. انت قايله نفسك شنو يعني؟ انت قايله نفسك عربية؟ ها؟ انت قايله نفسك عربية؟ يا اخي لو انطميت ولا تلميتي ولا احترمتي نفسك ما احسن ليكي. انت لسانك ده والله في الاعوجاج، الاعوجاج العفن ده كمان.